تخيل روحك عندك فيراري لونه أحمر يبرق، والناس قاعد تحلم غير تقعد في الكرسي تاعها. بصح نهار تسحقها باش تديماري وتوري قوتها، تلقى الموتور كولي والفرانات مقطوعين. هذه هي إيطاليا، لا سكوادرا أتزورا، العملاق اللي كان يخلع العالم، اللي جاب 4 نجمات، راهو اليوم خردة كروية حار فيها الصغير والكبير. كيفاش بلاد بوفون بيرلو ومالديني ولات تتفرج في المونديال من ور الشاشة كيما حنا. والأنكى من هذا ماشي مرة ناشي زوج، رانا نحكو على تريبلية تاع خيبات 2018 2022 والحكاية المظلمة اللي راح تتوجد ل 2026. اليوم راح نحفروا في القبر تاع الكرة الإيطالية ونشوفوا شكون اللي قتل الأتزوري بدم بارد، وعلاش هاد السقوط ماشي مجرد زهر، بل هو جريمة منظمة الأطراف تاعها بزاف. اسمع مليح، لأنه اللي صرا للطليان هو أكبر خس كروي في تاريخ اللعبة، وإحنا راح نكشفوا الخبايا اللي حتى الطليان ومحيرين فيها. البداية كانت في 2018، زلزال ضرب الطليان وخلى ميلانو تبكي بدموع حارة. نهار جان بيرو فنتورا، المدرب اللي دخل التاريخ من أضيق أبوابه، قرر يواجه السوياد بخطة تايعة وعقلية قديمة. العالم قاع شاف بوفون يبكي في التلفزيون وهو يقول سمحولي. كانت هذيك هي اللحظة اللي ماتت فيها الروح الإيطالية. السوياد منتخب اللي ما عندوش ربع موهبة الطليان خرجهم في الباراج. بصح المشكل ما كانش غير في المدرب، المشكل كان في السيستم. الدوري الإيطالي سيري آ اللي كان جنة كرة القدم في التسعينات ولا مقبرة للمواهب. النوادي ولا تشري البراني رخيص وتخلي ولاد البلاد في البنك. هذيك الخيبة تاع 2018 كانت الإنذار الأول. بصح الطليان بعقليتهم المتكبرة قالوا هذه غلطة وما راحش تتعاود، وهم ما على بالهمش باللي الحفرة راهي تزيد تغرق. بعد صدمة 2018 صار الميراج أو الخداع البصري. جات الأورو 2020 وإيطاليا ربحتها مع روبرتو مانشيني. الشعب خرج للزنقة، طليان قالوا رانا ولينا أسياد أوروبا. بصح الحقيقة كانت مخبية ورا الأضواء. هديك الكاس كانت مورفين، سكت الوجع بصح ما داواش المرض. إيطاليا ربحت الأورو بروح المجموعة وبالجرينتا، بصح العيوب التقنية بقات هي. ما كانش مهاجم ماتادور، ما كانش ميرو اللي مركي من نص فرصة. إيموبيلي وإنسيني كانوا يبانوا كبار قدام الفرق الصغيرة، بصح في الصح الماكينة كانت تصدي. الغرور الإيطالي رجع بقوة بعد الأورو، ومانشيني ولا يبان إله كروي في روما. وهذا هو الفخ اللي خلاهم يغلطوا الغلطة الثانية اللي قتلت قاع واش بناو في عامين. أروح دوكال 2022، ليلة باليرمو السوداء. إيطاليا بطلة أوروبا تلعب البراج ضد مقدونيا الشمالية. شكون؟ مقدونيا، بلاد اللي مساحتها قد ولاية عندنا، وعندها لاعبين يلعبوا في فرق تايا. طليان دخلوا للملعب وكأنهم ربحوا الماتش قبل ما يبدأ. ضيعوا 100 فرصة، وفي الدقيقة 92 واحد اسمه ترايكوفيسكي شاط كورة من بعيد سكنت في الفريزة، وسكنت معاها الدمعة في عيون 60 مليون إيطالي. الخيبة هذه كانت إهانة بكل معنى الكلمة. بطل أوروبا يفشل يتأهل للمونديال للمرة الثانية على التوالي. هذه مصرات حتى في الرسوم المتحركة. هنا بداو يسقسيو، وش صار للكاتيناتشو؟ وين راه الدفاع اللي كان جدار صيني؟ وين راه الهجوم اللي كان يخلع؟ الحقيقة هي أنه إيطاليا ولات بلاد العجايز كرويا، والشباب ضاعوا بين التكتيك المعقد والضغوطات المادية. علاش 2026 راه يتبان كابوس من دوكا؟ المونديال الجاي راح يكون ب 48 منتخب، يعني التأهل نورمالمو يكون لعبة دراري. بصح للمنتخب الإيطالي الطريق راهي وعرة بزاف. دوكا راهو كاين لوتيانو سباليتي، المدرب اللي حاب يرجع الهيبة، بصح لقى روحه في خراب. اللاعبين الطليان دوكا راهم مشتتين. طونالي تبحث في المراهنات، كييزا الإصابات هالكوه، والمدافعين اللي كانوا هما الساس دوكا راهم يغلطوا غلطات تاع كارتي. الدوري الإيطالي ولا ترانزيت للاعبين الأجانب، والمنتخب لقى روحه بلا هوية. إذا كان في 2018 و2022 السقوط كان صدمة، في 2026 السقوط راح يكون النهاية الرسمية لأسطورة إيطاليا كقوة كروية. الناس راهي خايفة باللي إيطاليا ولات هنغاريا جديدة، كانت كبيرة ومن بعد ولات مجرد ذكريات في الكتب. لو كان نحلوا الجريمة هذه نلقاو باللي المشكل راهو في التكوين. زمان إيطاليا كانت تخرج المدافعين والمهاجمين كيما الفوزة تخرج الخبز. دوك المدارس الكروية في إيطاليا ولات تركز على البزنس. الوكلاء تاع اللاعبين راهم يتحكموا في كلش. اللاعب الشاب اللي عنده موهبة يبيعوه للبريمير ليج ولا يخلوه يحماض في الدوزيام ديفيزيون. وزيد الملاعب في إيطاليا قديمة، المداخيل طاحت، والفرق الكبيرة كيما ميلان واليوفي والإنتر ولا تتخمم في السوبر ليج وتنسى باللي قوتها من قوة المنتخب.
هاد الأنانية خلات المنتخب الإيطالي يولي يتيم. الجمهور الإيطالي ولا يحس باللي الأتزوري ما بقاش يمثلهم، ولا يمثل الفشل تاع منظومة كاملة. كاين حاجة مخفية بزاف، وهي الحرب الباردة بين الفيدرالية الإيطالية والنوادي. النوادي ما راهيش تحب تسرح اللاعبين للمنتخب، وما راهيش تحب تدير تربصات طويلة. مانشيني قبل ما يستقيل ويهرب للسعودية قالها صراحة: راني نحوس على اللاعبين وما لقيتش شكون اللاعب. تخيل بلاد المليون موهبة، مدرب يقول ما لقيتش شكون اللاعب. هذا الفراغ التقني خلى إيطاليا تعتمد على المجنسين أوريوندي كيما ريتيغي وغيرهم. بلاد باجيو ولات تستورد في المهاجمين من الأرجنتين باش تسلك راسها. هذه في حد ذاتها خيبة. البلاد كانت تصدر المتعة للعالم كله. هذا الضياع في الهوية هو اللي خلى المنتخبات صغيرة ما توليش تخاف من إيطاليا. دوكا أي فرقة تلعب ضد الطليان تآمن باللي تقدر تربحهم، وهديك الهيبة اللي كانت تربح الماتح في الفيستيار راحت وما راحش تولي سهل. في الوسط هاد السقوط كاينة عقدة نفسية بدأت تكبر. اللاعب الإيطالي دوكا نهار يلبس التريكو الأزرق يحس باللي فوق كتافهم جبل تاع ضغط. الخوف من الفشل ولا أكبر من الرغبة في الربح. في ماتشوات التصفيات تشوفهم يلعبوا ورجليهم تقال، خايفين يغلطوا وخايفين من الميديا الإيطالية اللي ما ترحمش. الميديا في إيطاليا هي اللي تطلعك للسماء وهي اللي تقبرك. نهار ربحوا الأورو ردوهم أبطال قوميين، ونهار خسروا مع مقدونيا ردوهم خونة. هذا التطرف في المشاعر خلى الجيل الجديد تاع اللاعبين يهرب من المسؤولية. هذا هو السر اللي خلي إيطاليا تخسر ضد فرق ناكرة، لأنه الماتش يتلعب في الراس قبل ما يتلعب في الرجلين. إذا كملت إيطاليا بهذه الطريقة 2026 ما راح تكون مجرد خيبة، راح تكون كارثة اقتصادية. الطليان يعيشوا بالبالون، والمونديال بلا إيطاليا هو خسارة تاع ملايير الدولارات من الإعلانات وحقوق البث والسياحة. الفيفا بيدها راهي مرعوبة من فكرة غياب إيطاليا للمرة الثالثة. تخيل كاس عالم في أمريكا وين كاين جالية إيطالية ضخمة وإيطاليا ما كانش. هذه ضربة للتسويق العالمي. بصح البالون ما يستعرفش بالدراهم، يستعرف باللي ماركي وباللي دافع. إيطاليا دوكا راهي في غرفة الإنعاش، وسباليتي راهو يحاول يدير صدمة كهربائية. بصح المشكل راهو سيركويت كامل محروق. هل يقدروا يرجعوا؟ المونديال الجاي هو الفرصة الأخيرة، وإذا ضاعت القصة تاع إيطاليا راح تولي كيما الأساطير القديمة. كان يا ما كان بلاد واسمها إيطاليا كانت تلعب البالون. فلافان لازم نفهموا باللي سقوط إيطاليا هو درس لينا قاع. البالون ما فيهش كبير وما فيهش تاريخ يشفع لك. إذا ما خدمتش وإذا ما جددتش روحك وإذا بقيت عايش على الأطلال راح يجي نهار وين مقدونيا ولا السويد يخرجوك من الباب الضيق. إيطاليا راهي تعاني من الشيخوخة الكروية ومن عدم القدرة على التأقلم مع البالون العصري اللي ولا سريع وقوي بدنيا. المونديال بلا إيطاليا هو كيما القهوة بلا سكر، فيها المرورة بصح لازم تشربها. احنا كجماهير نتمناو يرجعوا لأنه المتعة تنقص بلا بهم، بصح كواقعيين رانا نشوفوا باللي الأتزوري راهو يغرق في بحر من المشاكل اللي ما عندهاش حل سهل.